السلام تاجدار العطا السلام تاجدار العطا تاجدار العطا تاجدار العطا السلام بادشاہ لافتہ السلام بادشاہ لافتہ السلام بادشاہ لافتہ السلام سید و مولائے کل السلام سید و مولائے کل سید و مولائے کل سید و مولائے کل السلام وارث ختم الرسول السلام وارث ختم الرسول السلام وارث ختم الرسول السلام سیدہ السلام سیدہ بنت رسول السلام سیدہ بنت رسول سیدہ بنت رسول سیدہ بنت رسول السلام فاطمہ زہرا بطول السلام فاطمہ زہرا بطول السلام فاطمہ زہرا بطول السلام نور چشم مصطفیٰ السلام نور چشم مصطفیٰ نور چشم مصطفیٰ نور چشم مصطفیٰ السلام فاطمہ شان خدا السلام فاطمہ شان خدا السلام فاطمہ شان خدا السلام دختر خیر الورا السلام دختر خیر الورا دختر خیر الورا دختر خیر الورا السلام بانو مشکل کشا السلام بانو مشکل کشا السلام بانو مشکل کشا السلام مصطفیٰ را نور عین السلام مصطفیٰ را نور عین مصطفیٰ را نور عین مصطفیٰ را نور عین السلام مادر حسن و حسین السلام مادر حسن و حسین
نارینت فدائے نقش نارینت پونم جا یا رسول اللہ فدائے نقش نارینت فدائے نقش نارینت پونم جا یا رسول اللہ ذکر دا خیش حیرانم سیاہ شد روز اسیانم ذکر دا خیش حیرانم سیاہ شد روز اسیانم پشیمانم پشیمانم
سکان حب کا سا
وجدي صاحب العين الكمالي وجدي صاحب العين الكمالي وعبد القادر المشهور اسمي وعبد القادر المشهور اسمي وجدي صاحب العين الكمالي وجدي صاحب العين الكمالي سكان الحب كساك الوصال فقلت لقمرتي تعالي تعالي أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي بسم الله الرحمن الرحيم قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون
जरूर किसी साहिब ने जो कलाम हो ज़बान से कहकर आपकी सारे साथ नहीं برحمتك يا ارحم الراحمين